صباح الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله. la vidéo تاع اليوم ان شاء الله غادي نوري لكم يعني المصروف الشهري تاع المواد الغذائية. كما راكم تلاحظوا انا قضيت تاع الشهر كما راكم تشوفوا فوق الطاولة، راني يعني هذو كامل اللي راكم تشوفوا فيهم 740، ولكن كاين شي صوالح اللي يقعدوا لي للشهر الجاي ان شاء الله. وراني يعني هو دايرة مبلغ تاع 500 في الشهر، ولكن هذيك 200 زدت ما زدتها بشهر الجاي ان شاء الله. ما غاديش نشري الحاجة اللي شريتها المرة اللي فاتت، bien sûr تكون قعدت لي. كما راكم تشوفوا شريت بليون تاع الزيت، راكم تشوفوا اللي نخدموا بهم. عندنا انا نخدم مارغرين سول. شريت bon هذا ساردين نديرو به في الاسبوع، نكملوا به بالاسبوع. شريت هذا فروماج داير 47,000، يسموه خاص ساندويتش، مثلا نشريه روعه. كما راكم تلاحظوا السكر شريت 5 كيلو ونديروا بهم c'est-à-dire يقعدوا لنا للقهوة للكاطو. كما راكم تلاحظوا القهوة عندنا زوج طعام شدوا لي شهر، parce que العائلة تاعي تكون من 4 افراد. كما راكم تلاحظوا bon عجبتني هذه الحسيله، هي bon هذه شريتها عسل تاع النحل، عسل النحل طبيعي داير 84,000 هذه البلاره هذه. كما راكم تلاحظوا خواتاتي ها هما مواد التنظيف. عندي جافيل هذا راهم دايرينو 20,000، الايزيس تاع الماعين هذه شريت وحده كبيرة. امير شريت هذا تيقو به ريحته روعه. و le chat بطبيعة الحال ها هنايا الصابون، هاوليكم الصابون. هذو جاوني ب 83,000، 83,000، وزدت معاهم هذا عجبني، هذا شريته زيادة، هذا شريته زيادة ماهوش داخل، ولكن كي شفت في ال supérette شفتو عجبني. في قهوة حليب، قهوة حليب صدقوني 85,000 6. شوفوا شابين روعه، نجبد لكم الطاس تاعو. شوفوا très joli، حاجة simple متحوفين. قهوة حليب تعاونيهم في الدار، تعاوني بهم في الدار. هاي هي الاخرى تاعو، ها هي la boîte تاعو، يجوا فيه هذو la boîte 85,000. هادو مواد التنظيف خواتاتي. قبل ما نروح للمواد يعني صوالح تاع الحمام les shampoings كامل، نهضر لكم على الايزيس. الايزيس احباباتي باه القرعة تشد لكم. شوفوا قبضوا واحدة صغيرة، يعني ديروا فيها، يعني ديروا كمية يعني ديروا فيها حوالي ربع، زيدوا له مغرف صغيرة تاع قهوة تاع ملح ومغرف تاع خل، وديروا له الماء تولي القرعة تاع هذه بريل ايزيس تشد لكم يعني ويدير لكم الرغوه. وجربوه، ولكن مع بريل ايزيس ماشي منتوج اخر. مع بريل ايزيس يعني جربتها مع منتوجات اخرى ولكن ما كانش نتيجة. لكن بريل ايزيس كي نزيدوا له يعني نخدموا بالربع، يعني القرعة ندو منها ربع ونزيدوا لها الماء، القرعة الصغيرة على هذه ونزيدوا لها الماء، يعني تشد لكم يعني تشد لكم وتصيبوا رواحكم في الشهر يا ربي تكونسومي 1.5 ولا 2 كيما هذه. Bon دوكا نهضروا على les shampoings. انا شريت، انا مرة انا نخدم بهذا البالموليف aloe vera. يعني يجي على الشعر. وكل واحد يعني شامبوان، يستعمل شامبوان اللي يجي على شعره ولا على حساب المصروف اللي يكون عنده. شريت هادو deux Palmolive aloe vera، وشريت هذا فان شباب، هذا فان avec kératine، والسومه تاعهم معقوله، يعني ماهيش سومه طالعه، ماهيش سومه 27000 هذا، وهذا فان 27000. Les gels douche كاين، نعرفوا les gels douche des marques، كاين des marques و des marques، ولكن حنا نشوفوا على حسب الشهرية تاعنا وعلى حسب واش عندنا. كيما Venus، la marque Venus، يعني ماهيش فينوس فان، جربت مدى عده، كما يقول لك جربت شحال من ماركه، ولكن فينوس فاني كاين سعر معقول وفيها نتيجه. شريت ثلاث انواع، شريت هذا تاع اللوز، fruits، تاع les fruits، هذا les fruits noisettes، وشريت هذا تاع الفراوله، les fraises. هذا صدقوني يدير 11000 الوحده، 11000 في ال supérette. وهذا تاع هذا فان تاع gel douche. الفيديو راه يضحك، واش هذا ضحك؟ و les savons ثاني كمية تاع الوجه، شريت فا معروفه، شريت تاع القارص، شريت تاع fraise، تاع الخوخ. هادو هما كانوا خاصيني حكاكه. الجزائريين يستعملوا الحكاكه يا بنتي، كنا ندوهاش الحمام. هادو الولاد صغار، هادو شريت هادي، هادو تاع الحمام، هادو وينيه تاع الحمام. ايه ونسيت هادي، شادي طون هادي خاصتني انا نستعمل Fair Lovely، نديرها pour نستعملها في بلاصة l'écran total. انا نستعمل هذه، جات عليا وخرجت عليا، شريتها 33000، يعني la marque تاعها مارفه نديرها، و شريت واحدة شوية كبيره، مارف نشريها 22 من supérette 22000، واحدة صغيرة على هذه. هاي la marque تاعها. هادو هما مشترياتنا، هادو حوالي طاحوا لي 220 227 الف. هادو les shampoings، après-shampoing، gel douche، bon ما شريتش après-shampoing، شريت shampoing، les gels douche، وهادو و les savons تاع الريحة Fair Lovely، طاحوا لي 227 الف، يعني سعر معقول، سعر معقول في متناول الجميع، وفرحانين وربي يقدرنا ان شاء الله. هذا بالنسبة للمدخول المحدد، يعني ما يفوت 2.5 ملايين، 3 ملايين، نشوفوا كيفاه نسيروها وكيفاه نخرجوا الشهر بها ونقتصدوا على رواحنا، وكما يقول لك الواحد يفضل هذيك 200 الف ولا 300 الف تاع الشهر ونزيدو نديرو بها حاجة واحدة اخرى. مثلا هذيك ال 200، هذيك 100000، هذيك 100000 نشرو بها واحد كيما هذا، ها هو ليكم وشباب، هاو يجي في les boîtes 6 ب85000. انا درنا affaire. هذا هما احباباتي، الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موس القطع.